السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف حالكم؟ اليوم غادي نشارك معكم ال commande ديالي ديال اوريفلام، اول commande ليا. اللي بغات البنات، اللي شافت هذا الفيديو عجبها، بغات تقيد معايا، تخلي لي في commentaire ونخلي لها النمرة ديال التليفون وتواصل معايا. البنات، هادو كتالوج، هذا ديال شهر 12 وهذا ديال شهر 1. نوريكم، نشارك معكم كلشي. هذه fourchette ديال المكياج، وهادو مقشر ومرطب، يعني داك بحال الطين الاسود. هانتوما نحلهم معكم. هانتوما هذا كحل، وهذا يعني هاد كديروا هذا هو الاول، كتحيدوا الرؤوس السوداء وكديروا مرطب ملي كتغسلوا وجهكم. وخديت هاد الريحة هادي زي زوينة، وخديت هادي واعرة البنات، واعرة مسيو جارداني. وخديت هاد الكريم، وخديت هاد signal مبيض البنات، مبيض ديال السنان. وهاد العناية بالرجل ديال الرجلين. وهذا البنات شامبان ديال الشعر الدهني، ملي كديريه يعني كينشف ديك الفروه ديالك، ما كتبقاش طلع ديك الزيوت بزاف. وهذا signal الشيتا، عفوا الشيتا. وهذا كيدار تحت العينين تا هو زوين. وهذه fond de teint. وهذه واحد المرطب، يعني ديري شنايفاك، ديري يديك، ديري رجليك، اي حاجة بغيتي ديريها. وهذه ريحه، عفوا هذه صباغه. وهذا البنات مقشر زوين. وهذه واحد الحجرة ديال الرجلين كتحكي بها رجليك، يعني برودويات زوينين. يعني هادشي اللي خديت دابا هاد الشهر، وغادي ندير ان شاء الله commande واحدة اخرى في هاد الشهر 1 نيت. يعني مكونات زوينين، واللي بغات البنات تقيد ولا شي حاجة تخليها غير في commentaire وغادي نقيدها معايا. الا عجبكم الفيديو، ولا عجبكم الفيديو بارطاجيو وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وهادو القراء البنات، وهادو الواحد ديال هاد الشهر هذا يلا خرجوا جدادين. وهذا الريسيل تا هو جديد. وهادو البنات شفافي وداكشي صافي. هادو هما، هادي هي الطلبيه ديالي، كتجي على هاد الشكل يعني زوينة. واللي بغات تقيد مرحبا والف مرحبا. نفتح هادي معكم البنات باش تشوفوا الشكل ديالها كي داير. هانتوما شوفوا الشكل ديالها كي داير، راقي وزوين. يا بنات يا سلام، رويحه رائعة. هاري هذيك، هاري غنحل معكم الريحة الثانية. هانتوما كتجي على هذا الشكل، يعني تبارك الله ما شاء الله راه كبارين وزوينين. نشوف الريحة ديالها حتى هي زوينة خفيفة، يعني زوينين خفافين للصيف، زوينين. اللي بغى يديرهم هكا يشريهم ويخليهم للصيف، يعني ريحتهم زوينة وخفيفة، ماشي ديك الريحة اللي قوية بزاف. السلام عليكم خوتي خواتاتي، هذه هي ال commande ديالي البنات، ال commande الثانيه. درت معكم ال commande الاولى وهذه ال commande الثانيه. خديت هاد الكريم هذا، وخديت هاد الصابونه، وخديت هاد الشامبان ديال القشره، وخديت هاد talc pour peau، وخديت هاد الريحه، البنات رائعه، عرفتي واعره. وخديت هاد الكريم ديال اليدين حتى هو خطير. وخديت هاد fond de teint، لا عفوا écran ديال الشمس، خديت هادي écran ديال الشمس، وهذا مقشر ديالها. عرفتي برودويات رائعين البنات. هادو هما البرودويات اللي خديت. هادي ال commande الثانيه، درت معكم ال commande الاولى وهذه ال commande الثانيه، وتقديت غير راسي البنات، يعني هاد الكوموندات غير ديالي انايا. هذه البنات ال commande ديالي الاولى هي هذه. خديت هاد fourchette هادي ديال الوجه، خديت هاد الشيته البنات اللي شي شوية قاصحة يعني ما رطباش. وهاد الكريم البنات، هاد الكريم رائع خطير خطير خطير. وزيدوا عليهم حتى هادي واخا قزميه البنات، عرفتي كتخلي واحد الرطوبة في اليد ما نقولش لكم. وخديت هاد الصباغه هي، وخديت هاد الريحة، وخديت هذا قناع هذا مقشر وهذا مرطب، وخديت هاد الشامبان ديال الشعر اللي كيتزيت لهم الشعر، يعني راه غسلات بهم بنتي، قلت لكم هذه راه commande الاولى. وخديت هاد ال signal تا هو زوين مبيض. وخديت هاد الريحة، البنات اللي خديت cadeau فاش وصلت ل 100 نقطة. وهذه fond de teint، وهذا كيدار تحت العينين تا هو زوين، وهذا gommage البنات تا هو زوين، وهذا ديال الرجلين تا هو زوين، تا هو باقي ما جربتوش ولكن كيبان زوين. يعني هادو هما المنتوجات اللي خديت هاد الشهر ديال شهر واحد. يعني خديت هاد المنتوجات يعني رائعين كلهم، خديتهم غير راسي. خديت ال commande الاولى راسي وال commande الثانية راسي. يعني ال commande الاولى درت 100 نقطة وخديت هاد الريحة هادي، وال commande الثانية نوريكم شنو خديت فيها. هادي البنات هادي ال commande الثانية فاش وصلت 170 نقطة خديت هاد الريحة هادي وخديت هاد الريحة هادي، يعني خديتهم بجوج، استفدت منهم بجوج يعني بثمن مناسب. وصافي هادو هما البرودويات ديالي اللي خديت. هادو ديال commande الثانية وهادو ديال ال commande الاولى. هانتوما على هاد الشكل. طلبوا ليا يجيب الله ان شاء الله الشاري، طلبوا ليا الربح والتيسير، وشكرا لكم.